الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. كنا وصلنا في كتاب الروض المربع في التعليق عليه إلى قول المصنف رحمه الله: فصل في موقف الإمام والمأمومين. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله: فصل في موقف الإمام والمأمومين. قال: السنة أن يقف المأمومون رجالا كانوا أو نساء، إن كانوا اثنين فأكثر، خلف الإمام لفعله صلى الله عليه وسلم. كان إذا قام إلى الصلاة قام أصحابه رضي الله عنهم خلفه. ويستثنى منه إمام العراة يقف وسطهم وجوبا، والمرأة إذا أمت النساء تقف وسطهن استحبابا ويأتي. ويصح وقوفهم معه، أي مع الإمام، عن يمينه أو عن جانبه، لأن ابن مسعود رضي الله عنه صلى بين علقمة والأسود وقال: هكذا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم فعل. رواه أحمد. وقال ابن عبد البر: لا يصح رفعه، والصحيح أنه من قول ابن مسعود رضي الله عنه. نعم، المصنف هنا رحمه الله بدأ ببيان موقف الإمام والمأمومين، فقال: السنة أن يقف المأمومون رجالا كانوا أو نساء، إن كانوا اثنين فأكثر، خلف الإمام. وذكر الدليل من فعله صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا قام إلى الصلاة قام أصحابه خلفه. وقال العلماء: هذا ما قاله الخلف عن السلف وجرى به عمل الأمة من القدم. وقال بعض فقهاء الحنابلة: يكون الإمام مقابلا لوسط الصف، واستدلوا على ذلك بما جاء في حديث في سنن أبي داود: وسطوا الإمام. والحديث وإن كان في سنده مقال إلا أن العمل عليه. ثم قال المصنف: يستثنى من ذكر هذا الموقف أن يكون خلف الإمام إمام العراة يقف وسطهم وجوبا. قالوا: ما لم يكونوا عميانا أو في ظلمة. وقالوا: إن تقدم الإمام العراة مع عدم العذر فإن صلاتهم باطلة، فهو يقف وسطهم وجوبا حتى لا يرى، لأن العراة معروف أنه تجوز صلاتهم من باب الضرورة، فيجب أن يقف إمامهم وسطهم. ثم قال المصنف: والمرأة إذا أمت النساء تقف وسطهن استحبابا. في العراة الحكم الوجوب، وأما بالنسبة لتوسط المرأة إذا أمت النساء فهو على سبيل الاستحباب. قالوا: لفعل عائشة رضي الله عنها وأم سلمة، ولأن هذا أستر لهن، والنساء مندوب في حقهن الستر. ثم قال المصنف بعد أن ذكر الموقف المسنون سينتقل إلى الموقف المباح أو الجائز. قال: ويصح وقوفهم معه، أي مع الإمام، عن يمينه أو عن جانبيه. الموقف الأول المسنون هو أن يقفوا خلفه، وهذا موقف على سبيل الإباحة، وهو صحيح أن يقفوا معه، يعني يقف الإمام ثم هم عن يمين الإمام، أو يقف الإمام في الوسط وهم يكونوا عن جانبيه. قال: لأن ابن مسعود صلى بين علقمة والأسود وقال: هكذا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم فعل. وبعضهم قال أن هذا مستحب وليس فقط على سبيل الإباحة، أن هذا الموقف مستحب لأنه جاء في حديث ابن مسعود: هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل. والمذهب إنما قالوا بالإباحة لأن عندهم أجوبة على ما ورد عن ابن مسعود، منها أنه موقوف عليه، ومنها أنه منسوخ، ومنها أن المسجد كان ضيقا لا يكفي لصفين فجعل أحدهما عن يمينه والآخر عن يساره، ومنها أن أحدهما كان صبيا، والصبي لا يصح مصافته في الفرض لبالغ. هذه أجوبة عن من استدل على أن موقف الإمام عن يمينه أو عن جانبيه على سبيل الاستحباب. قلنا المذهب يقول بأنه على سبيل الإباحة. نعم، تفضل. لا قدامه، أي لا قدام الإمام، فلا تصح للمأموم ولو بإحرام، لأنه ليس موقفا بحال. والاعتبار بمؤخر القدم وإلا لم يضر. وإن صلى قاعدا فالاعتبار بالأليم،
حتى لو مد رجليه وقدمهما على الإمام لم يضر، وإن كان مضطجعا فبالجنب. نعم. قال المصنف لا قدامه، يعني هو ذكر موقفا مسنونا وموقفا مباحا وموقفا الآن ممنوع، هو أن يكون المأمومون قدام الإمام. قال لا قدامه أي لا قدام الإمام، فلا تصح لمأموم ولو بإحرام، ويقصد ولو بإحرام يعني ولو أنه كان قبله، يعني قدامه فقط في تكبيرة الإحرام، يعني كبر قدام تكبيرة الإحرام ثم رجع مع الإمام، فهنا يقول لو فقط بتكبيرة الإحرام فإن صلاته لا تصح. قال ولو بإحرام، ثم قال لأنه ليس موقفا بحال، يعني هذا المكان أن يصلي المأموم قدام الإمام ليس موقفا بحال، ولذلك قالوا أنه لم ينقل والأصل منعه. وفي وجه في المذهب اختاره شيخ الإسلام ابن تيمية وغيره، قالوا إذا صلى المأموم قدام الإمام في حالة العذر جاز. وما هي حالة العذر؟ قالوا إذا كان المكان مليء ومزدحم ولم يجد هذا المأموم مكانا يصلي فيه إلا قدام الإمام. والحالة الثانية كما هو الحال في الحرم في بعض الأحوال، خاصة في صلاة الجنازة، إذا كان يشق على الإمام أن يرتب الصفوف خلفه، فهذا قد يحصل في الحرم أنه يشق على الإمام أن يرتب الصفوف يكون خلفه، فهذا يعني يعتبر من باب العذر. واضح؟ وأما المذهب فإنهم يمنعون هذا مطلقا ولا يصححونه بوجه. ثم قال والاعتبار بمؤخر القدم وإلا لم يضر. الاعتبار في ماذا؟ وفي تقدم الإمام، في تقدم الإمام على المأموم بمؤخر القدم، يعني أن يكون مؤخر قدم الإمام متقدما على المأموم، لأن معروف أن الإمام يتقدم شيئا يسيرا، وهذا يذكرونه في معتمد المذهب، وإن كان في وجه أيضا يقول يكون بحذائه، ما جاء في بعض الأحاديث أنه كان بإزائه أو بحذائه، لكن المذهب يقول يتقدم عليه. قالوا بمؤخر القدم حتى يكون مؤثر، لأن مقدم القدم إذا اعتبرناه فإنه غير مؤثر، لأن الناس يختلفون في طول أقدامهم ونحو ذلك، فقالوا لا، العبرة بمؤخر القدم. ثم قال وإن صلى قاعدا فالاعتبار بالألية، يعني الاعتبار بمحل وضع أليته، لأنها محل القعود وموضع الاستقرار، حتى لو مد رجليه وقدمهما على الإمام لم يضر، لأن الموضوع المؤثر ذكره هنا. ثم قال وإن كان مضطجعا فبالجنب. هذه المسألة يعني اختلف الشراح فيها، هل يصح أولا أن يصلي الإمام مضطجعا؟ فبعضهم قال هذه المسألة مثل ما قاله النجدي رحمه الله في حاشيته، قال لا أعرف هذا ولا إمامة فيه، يعني ليس هذا في كتب الفقه وليست هناك إمامة بالنسبة للمضطجع. وإن كان ابن رشد رحمه الله قال القياس جوازه إن أمكن، القياس جوازه إن أمكن. تفضل. وتصح داخل الكعبة إذا جعل وجهه إلى وجه إمامه أو ظهره إلى ظهره، لا إن جعل ظهره إلى وجه إمامه لأنه متقدم عليه. وإن وقفوا حول الكعبة مستديرين صحت، فإن كان المأموم في جهته أقرب من الإمام في جهته جاز، إن لم يكونا في جهة واحدة فتبطل صلاة المأموم، ويغتفر التقدم في شدة خوف إذا أمكن المتابعة. نعم. ذكر هنا مواضع على سبيل الاستثناء، على سبيل الاستثناء من تقدم المأموم على إمامه. قال وتصح داخل الكعبة. وما الذي يصح داخل الكعبة، فريضة ولا النافلة؟ النافلة، ولذلك نقيدها هنا أي النافلة، لأن الفريضة لا تصح داخل الكعبة. وتصح داخل الكعبة في النافلة، يعني إذا جعل وجهه إلى وجه إمامه أو ظهره إلى ظهره، فيقول إذا جعل وجهه إلى وجه الإمام فيتقابل، أو ظهره إلى ظهره فيتدابر، لا إن جعل ظهره إلى وجه إمامه، لأنه إذا جعل المأموم ظهره إلى وجه الإمام فإنه يكون متقدما عليه. نعم، هذا الموضع الأول. الموضع الثاني قال إذا وقفوا حول الكعبة مستديرين صحت، فإن كان المأموم في جهته أقرب من الإمام في جهته جاز. تعرفون أن الكعبة تستقبل من جميع الجهات، فإذا كان الإمام في جهة فإنه لا يتقدم عليه في جهته التي هو فيها، لكن لو كان المأموم من جهة أخرى وتقدم فلا إشكال. هذا معنى قول المصنف
وإن وقفوا حول الكعبة مستديرين صحت، فإن كان المأموم في جهته أقرب من الإمام في جهته جاز، إن لم يكونا في جهة واحدة فتبطل صلاة المأموم. وهذه المسألة اللي هي وقوف حول الكعبة مستديرين حكاها بعض فقهاء الحنابلة كما هو عند المرداوي وغيره على سبيل الإجماع عند الحنابلة. نعم. ثم ذكر الموضع الثالث قال: ويغتفر التقدم في شدة خوف إذا أمكن المتابعة. يعني هذا الاستثناء الثالث في شدة الخوف، لأن الغالب أنه لا يمكن ضبط الأحوال والتصرفات في هذه الحالة اللي هي حالة شدة الخوف، فيغتفر التقدم فيها. ذكروا أيضا هناك موضعين آخرين. الموضع الرابع قالوا: إذا تقدم المأموم أثناء الصلاة قهرا ثم رجع إلى مكانه. ما المقصود بالقهر؟ يعني لو جاء أحد من خلفه فدفعه فقدمه قهرا ثم رجع هذا المأموم، فهذا يغتفر. والموضع الخامس: إذا أمت المرأة الرجال الأميين في صلاة التراويح. ذكرنا لكم في إمامة المرأة أن في وجه عند الحنابلة أنهم يصححون إمامتها للرجال في صلاة التراويح خاصة، فيقولون هنا: إذا أمت المرأة الرجال الأميين في صلاة التراويح فإنهم يتقدمونها، الرجال يتقدمون وتكون المرأة خلفهم. هذه 5 مواضع على سبيل الاستثناء. تفضل. ولا تصح للمأموم إن وقف عن يساره فقط، أي مع خلو يمينه إذا صلى ركعة فأكثر، لأنه صلى الله عليه وسلم أدار ابن عباس وجابر رضي الله عنهم عن يساره إلى يمينه، وإذا كبر عن يساره أداره من ورائه إلى يمينه، فإن كبر معه آخر وقف خلفه، فإن كبر الآخر عن يساره أدارهما بيده وراءه، فإن شق ذلك أو تعذر تقدم الإمام فصلى بينهما أو عن يسارهما. ولو تأخر الأيمن قبل إحرام الداخل ليصلي خلفه جاز، ولو أدركهما الداخل جالسين كبر وجلس عن يمين صاحبه أو يسار الإمام، ولا تأخر إذا للمشقة، فالزمن لا يتقدمون ولا يتأخرون. نعم. قال المصنف: ولا تصح للمأموم إن وقف عن يساره فقط. هذا الموضع أيضا الرابع، وهو مواضع المنع، موضع استحباب وموضع جواز، والموضع الثالث اللي هو المنع إذا كانوا قدامه، وهنا إذا كان المأموم عن يساره فقط. قال: مع خلو يمينه إذا صلى ركعة فأكثر، وهذا قيد، فهم يقولون لو أنه صلى أقل من ركعة فإن هذا يغتفر. دليلهم قالوا: لأنه صلى الله عليه وسلم أدار ابن عباس وجابرا عن يساره إلى يمينه. قالوا نستدل من هذا على أمرين: على أن الموقف عن يسار الإمام غير صحيح لأن النبي صلى الله عليه وسلم أدارهما، ونستدل على أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يبطل ركعتهما بأنه أدارهما وجعلهما يكملان، فدل على أن ما كان أقل من الركعة فإنه مغتفر. واضح؟ فهم استدلوا من على الوجهين. طبعا هذا من مفردات الحنابلة. في رواية أخرى هي قول الأئمة الثلاثة وصححها الشارح واستظهرها صاحب الفروع واختارها ابن تيمية وصوبها في الإنصاف، أن الصلاة صحيحة وأنها على اليمين على سبيل الأفضلية وليست على سبيل الوجوب. واضح؟ ثم قال المصنف: وإذا كبر عن يساره أداره من ورائه إلى يمينه، لفعل النبي صلى الله عليه وسلم مع ابن عباس وجابر. فإن كبر معه آخر وقف خلفه، لفعل النبي صلى الله عليه وسلم مع جابر وجبار، وهذا في حديث آخر، الأول مع ابن عباس وجابر، والثاني مع جابر وجبار دفعهما خلفه. فإن كبر الآخر عن يساره أدارهما بيده وراءه. قالوا سواء وقف عن يمينه أو أحدهما، فإن شق ذلك أو تعذر تقدم الإمام فصلى بينهما أو عن يسارهما. وتلاحظ هنا أنهم يقولون دائما حركة المأموم أولى أن يحرك المأموم من تحريك الإمام، على غير المعتاد عندنا. الآن الإمام هو دائما اللي يتقدم، فهم يقولون لا، الأولى المأموم أن يتحرك وأن يقف الإمام مكانه، ولذلك وذكر أن الحركة هنا تكون للإمام. فإن شق ذلك أو تعذر تقدم الإمام فصلى بينهما أو عن يسارهما. ولو تأخر الأيمن قبل إحرام الداخل ليصلي خلفه جاز. قالوا ولا يضره هنا الانفراد اليسير، لأنه سينفرد شيئا يسيرا لكنه لا يضره لأنه دون ركعة. وتلاحظ هنا أنهم ضابط الركعة عندهم سيذكرون هنا وسيذكرون بعد قليل في صلاة المنفرد خلف الصف. لو انفرد أقل من ركعة لا إشكال عندهم، لو انفرد ركعة فأكثر
سيذكرون أنه لا تصح صلاته. قال: ولو أدركهما الداخل جالسين كبر وجلس عن يمين صاحبه أو يسار الإمام ولا تأخر إذن للمشقة. إيش المقصود بالمشقة هنا؟ مشقة التأخر حال الجلوس. تعرف الإنسان إذا كان جالس مثلا لتشهد أو بين السجدتين فإنه يشق عليه التأخر والتقدم، حركة أشد. ثم قال: فالزمنا لا يتقدمون ولا يتأخرون. بعضهم في بعض النسخ الروض كالزمنا، يعني هذه المشقة التي تعرض لهؤلاء الذين هم في موضع الجلوس أو التشهد هم كالزمنا. الزمنا من هم؟ الذين لديهم مرض مزمن يصعب عليهم الحركة. قال: كالزمنا لا يتقدمون ولا يتأخرون. نعم. ولا تصح صلاة الفرد أي الفرد خلفه أي خلف الإمام أو خلف الصف إن صلى ركعة فأكثر عامدا أو ناسيا عالما أو جاهلا، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لفرد خلف الصف، رواه أحمد بن ماجه. ورأى صلى الله عليه وسلم رجلا يصلي خلف الصف فأمره أن يعيد الصلاة، رواه أحمد والترمذي وحسنه وابن ماجه إسناده ثقات. إلا أن يكون الفرد خلف الإمام أو الصف امرأة خلف رجل فتصح. إلا أن يكون الفرد خلف الإمام أو الصف امرأة خلف رجل فتصح صلاتها، لحديث أنس رضي الله عنه: وإن وقفت بجانب الإمام فكرجل، وبصف رجال لم تبطل صلاة من يليها أو خلفها، فصف تام من نساء لا يمنع اقتداء من خلفهن من الرجال. نعم، هذه مسألة صلاة المنفرد خلف الصف. يقول المصنف: ولا تصح صلاة الفرد أي الفرد خلفه، أي خلف الإمام أو خلف الصف. لاحظ هنا أنه ذكر موضعين، سواء كان هو منفردا خلف الإمام ما فيه له، أو كان وراء الإمام صف أو أكثر ثم وقف منفرد خلف صف أو أكثر. قال: خلف الإمام أو خلف الصف. والقيد اللي ذكرناه ذكر هنا: إن صلى ركعة فأكثر. نعم، قالوا لابد أن يكون انفرد بركعة فأكثر، فإن كان أقل من ركعة فلا يضر. ثم سوى المصنف في جميع الأحوال، فهم يبطلون صلاة المنفرد خلف الصف مطلقا. قال: عامدا أو ناسيا عالما أو جاهلا. ثم ذكر المصنف على هذه المسألة دليلين: الحديث الأول حديث لا صلاة لفرد خلف الصف، وهذا مشهور من حديث علي بن شيبان رضي الله عنه، والثاني حديث وابصة بن معبد أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يصلي خلف الصف فأمره أن يعيد الصلاة. وهذه من مفردات الحنابلة أيضا، اللي هو إبطال صلاة المنفرد خلف الصف مطلقا. وفي رواية موافقة للأئمة الثلاثة أن الصلاة صحيحة بدليل حديث أبي بكر رضي الله عنه أنه كبر قبل أن يصل الصف ثم مشى وحده حتى وصل الصف فركع فيه. نعم. وقالوا لأنه موقف للمرأة فكان موقفا للرجل، يقولون الانفراد هذا هو موقف للمرأة، إذا كان هناك إمام ولم تكن معه إلا امرأة فإن موقفها خلفه، ولو كان معه أكثر من صف فإن موقف المرأة تكون خلفه، فقالوا هذا موقف المرأة فجاز أن يكون موقفا للرجل. الحنابلة عندهم أجوبة على هذا في المعتمد. قالوا: أما حديث أبي بكر فإنه جاء فيه النهي عن العودة. طبعا حديث أبي بكر جاء بألفاظ: زادك الله حرصا ولا تعد، في بعض الألفاظ ولا تعد، في بعضها ضبط ثالث نسيته الآن، ولا تعد. أحسنت، لا تعد، لا تعد، لا تعد، ثلاثة ضبط بثلاثة أوجه. نعم. في قول آخر هو في المذهب اختاره ابن تيمية رحمه الله وابن القيم أن صلاته صحيحة إن لم يجد مكانا في الصف، عملا بالقاعدة الشرعية لا واجب مع العجز. قال ابن مفلح عن هذا الوجه: وجه قوي في المذهب، لأن الأمر بالمصافة إنما هو مع الإمكان، ولعل هذا هو الأقرب والله أعلم. قال المصنف: إلا أن يكون الفذ خلف الإمام أو الصف امرأة خلف رجل فتصح صلاتها. يعني لو كانت المرأة منفردة لوحدها خلف الإمام صحت، ولو انفردت خلف صف أو أكثر صحت صلاتها. قال لحديث أنس ولفظه: فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم وصففت أنا واليتيم وراءه والعجوز من خلفنا فصلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين ثم انصرف. ونقول إذا كانت المرأة لوحدها لا إشكال. لو كان عندنا أكثر من امرأة وانفردت كل امرأة من النساء بصف، يعني أو
كان هناك مثلا 3 نساء خلف الإمام ثم انفردت واحدة لحالها بصف، فما حكمها؟ أيوة نعم، إذا كانت 2 أو أكثر فانفردت إحداهن أو انفردنا كل واحدة منهن، ففي المذهب قولان، اختار المجد وابن تيمية أنه لا يصح، أن صلاتها لا تصح مع الانفراد وأنها كالرجل. واضح الصورة هذه؟ المرأة ليست لوحدها وإنما معها 2 أو 3 أو أكثر، انفردت كل واحدة منهن في صف أو 3 منهن في صف وانفردت واحدة خلفهن، فنقول هم كالرجال فيصلون صفا واحدا. نعم. ثم قال وإن وقفت بجانب الإمام فكرجل، يعني لو أن هذه المرأة لم تقف خلف الإمام، طبعا ما حكم وقوفها خلف الإمام؟ مسنون على سبيل الاستحباب. نعم. فلو جاءت ووقفت جنب الإمام قال فكرجل، يعني تقف عن إيش؟ عن يمينه. نعم، تقف عن يمين الإمام. فلو وقفت عن يسار الإمام مع خلو يمينه أيوة فصلاتها غير صحيحة، لا بد أن ترجع فتدير نفسها عن يمين الإمام. ثم قال المصنف وبصف رجال لم تبطل صلاة من يليها أو خلفها، فصف تام من نساء لا يمنع اقتداء من خلفهن من رجال. هذه المسألة لو كان الإمام خلفه صف نساء ثم خلف صف النساء رجال، صف رجال، ولو كان أكثر من صف كما هو في الحرم، فهنا يقول لا يضر والصلاة صحيحة. قال وبصف رجال لم تبطل صلاة من يليها أو خلفها، فصف تام من نساء لا يمنع اقتداء من خلفهن من رجال. تصح صلاتها طبعا على وجهين في المذهب، وجه قال تصح بدون كراهة، ووجه آخر قال تصح مع الكراهة. ودليل عدم البطلان حديث عائشة أنها كانت تكون بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم وهي معترضة وهو يتنفل، ولا تبطل صلاته صلى الله عليه وسلم بذلك. فقالوا هذا وقوف حال بينهم عدم الصلاة، قالوا هذا وقوف حصل من عائشة رضي الله عنها بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة النافلة. قالوا والفريضة مثله، لأنه لم يرد تخصيص الفريضة في هذه المسألة. نعم. وإمامة النساء تقف في صفهن ندبا، روي عن عائشة وأم سلمة رضي الله عنهما، فإن أمت واحدة وقفت عن يمينها ولا يصح خلفها ويليه أي الإمام. طيب، هو الآن تكلم عن إمامة النساء، أين تقف؟ قال تقف في صفهن ندبا وليس على سبيل الوجوب أيضا، لما روي عن عائشة وأم سلمة رضي الله عنها. وذكر المخرج هنا تخريج هذين الأثرين، وذكر الموفق رحمه الله أنه لا يعلم خلافا في استحباب وقوف المرأة في وسط النساء لمن أجاز إمامة المرأة، يعني من أجاز إمامة المرأة فإنه لا يعلم بينهم خلاف في أن موقف المرأة يكون وسط النساء. إذا صلت المرأة إمامة ووقفت أمام الصف كالرجال فما حكم صلاتها؟ في المذهب قولان، المشهور والمعتمد الصحة. فإن أمت واحدة وقفت عن يمينها ولا يصح خلفها، يعني لو كانت واحدة تأم واحدة من النساء فإنه يجب أن تقف هذه المأمومة عن يمينها. نعم. فضل. قال ويليه أي الإمام من المأمومين الرجال الأحرار ثم العبيد الأفضل فالأفضل، لقوله صلى الله عليه وسلم ليلني منكم أولو الأحلام والنهى، رواه مسلم. ثم الصبيان الأحرار ثم العبيد ثم النساء، لقوله صلى الله عليه وسلم أخروهن من حيث أخرهن الله، ويقدم منهن البالغات الأحرار ثم الأرقاء، ثم من لم تبلغ الأحرار فالأرقاء الفضلى فالفضلى، وإن وقفت خلافها صفا لم تصح صلاتهم، كالترتيب في جنائزهم إذا اجتمعت، فيقدمون إلى الإمام فيقدمون إلى الإمام وإلى القبلة في القبر على ما تقدم في صفوفهم. نعم. قال ويليه أي الإمام من المأمومين، هذا في ترتيب الأولوية من يكون خلف الإمام في صلاة الجماعة. قال الرجال الأحرار ثم العبيد الأفضل فالأفضل منهم، لحديث، طبعا هذا ضبط الحديث بضبطين، ليلني بدون ياء وليلني بياء، يعني ليلني بدون ياء بعد اللام الثانية، وضبطها هنا المصنف بياء بعد اللام. قال ثم الصبيان الأحرار ثم العبيد ثم النساء. واستدل المصنف بقوله صلى الله عليه وسلم أخروهن من حيث أخرهن الله. قالوا ولا يصح مرفوعا، والأولى في الاستدلال هنا أن يستدل بحديث خير صفوف النساء
آخرها، خير صفوف النساء آخرها، لأن هذا الحديث لا يصح مرفوعا. ثم قال ويقدم منهن يعني من النساء البالغات الأحرار ثم الأرقاء، ثم من لم تبلغ الأحرار فالأرقاء، الفضلى فالفضلى، وإن وقف الخناثى صفا لم تصح صلاتهم. لماذا؟ أيوة، لاحتمال كون أحدهم ذكر، ولا تصح مصافة الذكر للأنثى، لابد أن يكون الذكر في موضع والأنثى في موضع في معتمد المذهب. نعم. أي نعم، ويؤدي إلى أمرين، إلى مصافة الرجل للمرأة، ويؤدي إلى الانفراد الذي نهي عنه. نعم. ذكروا هنا مسألة، إذا تقدم من حقه التأخير أو من حقه التأخير، تقدم الصبيان مثلا على الرجال أو تقدم الأرقاء على الأحرار، فهل يؤخرون؟ هذه مسألة، وفي المذهب فيها قولان. القول الأول أنهم يؤخرون لما جاء عن أبي بن كعب رضي الله عنه أنه أخر صبيا، وفي قول آخر اختاره المجد وغيره أنهم لا يؤخرون، لحديث من سبق إلى ما لم يسبق إليه، من سبق إلى ما لم يسبق إليه مسلم فهو أحق به، ولحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يقام الرجل من مجلسه ويجلس فيه. نعم. وقال كالترتيب في جنائزهم إذا اجتمعت. يقول هذه المسألة الترتيب خلف الإمام كترتيب الجنائز إذا اجتمعت، يعني لو كان الإمام عنده جنازة رجل وعنده جنازة صبي وعنده جنازة امرأة، فكيف يرتبها؟ يبدأ بجنازة الرجل ثم الصبي ثم المرأة على الترتيب الذي ذكره هنا. نعم. ومن لم يقف معه في الصف إلا كافر أو امرأة أو خنثى وهو رجل، أو من علم حدثه أو نجاسته أحدهما أي المصلي أو المصافح له، أو لم يقف معه إلا صبي في فرض ففذ أي فذ فلا تصح صلاته ركعة فأكثر. وعلم منه صحة مصافة الصبي في النفل أو من جهل حدثه أو نجسه حتى فرغ. نعم، هو يتكلم الآن عن مسألة لها اتصال بمسألة الانفراد. يقول قد يصف مع الإمام شخص أو امرأة أو نحوه من الأحوال التي سيذكرها المصنف هنا، ومع ذلك نحكم عليه بأنه منفرد. قال ومن لم يقف معه في الصف إلا كافر، هذا الأول، إذا كان الذي يقف معه كافر فإن صلاة الكافر لا تصح، ونحكم بأن هذا الإنسان صلى منفردا. أو امرأة، وذكرنا طبعا المرأة فيها وجهان، المعتمد في المذهب أنها لا تصح مصافتها للرجل، في وجه آخر أن مصافة المرأة تصح، لأنهم ذكروا أوجها تصح فيها مصافة المرأة للرجل كما ذكرنا قبل قليل. إذا كان المرأة قال في عبارته قبل قليل قال وإن وقفت بجانبه، يعني جانب الإمام فكرجل، صح ولا لا؟ فتقف عن يمينه، فهذا وجه آخر في المذهب أن مصافة المرأة للرجل تصح. طبعا ما هو دليل المذهب أن مصافة المرأة للرجل لا تصح؟ قالوا أن المرأة لا يصح أن تكون إماما للرجل، فلا تصح مصافتها له. وابن قدامة رحمه الله أجاب على هذه المسألة، قال لها أمثال ولا يضر، يعني القياس عندكم هناك صور مشابهة له ولم نحكم فيها بعدم الصحة. قال مثل لو صلى القارئ صاف أمي، فأنتم تصححون مصافة القارئ للأمي، مع أنكم لا تصححون إمامة الأمي للقارئ. واضح؟ فكان يقول القياس هنا فيه إشكال. قال أو خنثى وهو رجل، لاحتمال كونه ذكر كما ذكرنا صاف أنثى فلا تصح صلاته لأمرين، للانفراد وللمصافة. أو من علم حدثه أو نجاسته أحدهما أي المصلي أو المصافف له. يقول هنا لو كنت مثلا أنت ضيفا عند شخص يعني قدم لك طعاما مثلا إبل، والإبل معروف على المعتمد في المذهب وهو أيضا من المفردات أنها تنقض الوضوء، وإن كان يصح هذا القول، يعني هو لذلك بعضهم يقول كثير من مفردات الإمام أحمد، كثير من فرد به الإمام أحمد، يقول وابن ابن تيمية رحمه الله يعني هي الأقوى من جهة الاستدلال، كثير من مفردات الإمام أحمد من جهة الدليل تكون هي الأقوى حتى من قول الأئمة الثلاثة.
فنقول هنا شخص دعا شخصا لطعام وأطعمه مثلا من لحم الإبل ونحوه ولم يتوضأ الضيف، ثم ذهبوا إلى المسجد، الإمام توضأ وصلى وهذا الضيف لم يتوضأ، فيقول هنا من علم حدثه، والإمام هنا علم حدث من؟ ضيفه، صح ولا لا؟ وصافه، فقالوا هنا أو من علم حدثه أو نجاسته أحدهما أي المصلي أو المصافف له فهو كالمنفرد. فيعتبرون مثلا هذا لو كان لا يصح أن يقول أنه إمام، لكن لو كان مأموما فصفوا خلف الإمام اللي هو الضيف والمضيف، فيكون الضيف هنا فيكون المضيف هنا منفردا لأنه يعلم أن ضيفه محدث لم يتوضأ، هذه يتقدم أو يبحث له عن مكان. نعم. أي نعم. أيوة هم لا يفرقون في الانفراد. أو لم يقف معه إلا صبي في فرض، وهذا مبني على مسألة إمامة الصبي، وذكرنا أيضا أن المذهب أن الصبي لا يصح أن يؤم إلا في النفل دون الفرض، فيقول إذا لم يقف معك وأنت مأموم إلا صبي فإنك تعتبر منفردا، لأن الصبي في الفرض لا يصح أن يكون إماما فلا تصح مصافته. قال في هذه الصور كلها اللي ذكرها ففذ أي فرد فلا تصح صلاته ركعة فأكثر، ولاحظ أنه يعيد هذا الضابط أو هذا القيد ركعة فأكثر لأن هذا قيد معتبر عندهم. قال وعلم منه صحة مصافة الصبي في النفل لحديث أنس فصففت أنا واليتيم وراءه والعجوز من ورائنا، والنبي صلى الله عليه وسلم عندما صلى لهم نافلة في بيتهم لم يصلي لهم فريضة. أو من جهل حدثه أو نجسه حتى فرغ، لو لم يكن يعني ما كان في الصورة الأولى نعرف بأن الضيف مثلا والمضيف كلاهما يعرف بعضهم بعضا بأن أحدهما محدث، لكن في صورة أخرى حضروا ولا يعرف أحدهما عن الآخر أنه محدث حتى فرغت الصلاة، فنقول هنا المصافة صحيح. تفضل. أي ما كان يحتسب يعني انه كان جاهل فيسقط عنه الحكم. ما فهمت والله. بنوا عليه انها الركعه تصح. نعم صحيح. والدليل انه حركه نعم. صحيح. طيب ليه ما حسبوه انه جاهل؟ هم لم يعتبروا مسألة الجهل، لذلك لما ذكرنا ولا تصح صلاة المنفرد قلنا عامدا أو جاهلا. إيش الثاني؟ أيوة عامدا أو ناسيا، عالما أو جاهلا، فهم يسوون هنا. واضح يا شيخ؟ ما يعتبرون مسألة الجهل. نعم القول الثاني والمشهور يعني واليعمل به اختار ابن تيمية وغيره أن الجهل مؤثر في الأحكام وأن الجاهل يعفى عنه. طبعا هذه المسألة بالذات فيه بعضهم يقول لا نحن نستدل على أن الانفراد بركعة أو أكثر صحيح. قالوا لأن النبي صلى الله عليه وسلم، أنتم تقولون أن النبي صلى الله عليه وسلم حركهم ولم يبطل صلاتهم هنا، ونحن نقول نفس الحديث نستدل به على أن الصلاة صحيحة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم صحح لهم الصلاة كلها، وكان الصلاة لا تنعقد إلا بتكبيرة الإحرام، وانعقاد تكبيرة الإحرام لهم لو اعتبرنا قولكم صحيحا فأنتم أجزتموها لا وهم في موضع لا تصح المصافة فيه، القول الثاني الذين يناقشون المسألة. فالمسألة لا شك أنها مسألة خلافية وفيها نقاش بين العلماء رحمه الله. تفضل. الصبي المميز، الكلام في الصبي المميز إلى البلوغ، نعم. أما الصبي غير المميز فهم لا يصححون إمامته لا في فرض ولا في نفل، وبالتالي لا تصح مصافته. نعم. ومن وجد فرجة بضم الفاء وهي الخلل في الصف ولو بعيدة دخلها، وكذا إن وجد الصف غير مرصوص وقف فيه، لقوله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على الذين يصلون الصفوف، وإلا يجد فرجة وقف عن يمين الإمام لأنه موقف واحد، فإن لم يمكنه فله أن ينبه من يقوم معه بنحنحة أو كلام أو إشارة، وكره بجذبه ويتبعه من نبهه وجوبا. نعم. قال هو يتكلم الآن أيضا في مسألة الانفراد، يقول كيف نعالج هذا الانفراد؟ قال أولا من وجد فرجة فإنه يقف في هذه الفرجة لحديث إن الله وملائكته يصلون على الذين يصلون الصفوف، وحديث آخر من وصل صفا وصله الله. وإن لم يجد فرجة وقف عن يمين الإمام، أنه يجوز له أن يقف عن يمين الإمام ويجوز له أن يتخطى الصفوف
لأنكم تعلمون أن السترة المؤثرة هي سترة الإمام، وأما سترة المأمومين فلا إشكال. حديث ابن عباس الأتان، وشو حديث الأتان؟ فكانت الأتان عند الحديث في العمدة وفي غيره أنها كانت ترتع من أمام الصف يعني، فلا يضره مثل هذا الأمر. قال فإن لم يمكنه أن يقف في فرجة أو يعني يضم الصف المرصوص ونحوه، قال فله أن ينبه من يقوم معه بنحنحة أو بكلام، مثل أن يقول يا فلان إذا كان يعرف أحد منهم، أو أن ترجع معي أو نحوه، أو إشارة مفهمة. قال وكره بجذبه، يقول بالنحنحة بالكلام بالإشارة لا إشكال، أما أن تجذب وتسحبه لا، هذا مكروه. طيب ويتبعه من نبهه وجوبا، يقول لو كان شخص أمامك في الصف ونبهت أن يرجع معك فإنه يجب عليه أن يرجع معك. لماذا؟ قالوا لأن الآن نحن نبطل صلاته إذا صلى منفردا، فلا بد أن نصحح صلاته، فلا بد أن نأخذ يعني نأتي بمخرج يصحح صلاته، هذا وجهه. وطبعا لماذا كرهوا جذبه؟ قالوا لأن هذا تصرف في الغير بغير إذن وبغير ولاية، ولا يصح التصرف في حق الغير. طبعا هناك قول آخر في المذهب أنه لا يلزمه من يعني نبه أو دعي لأن يصف معه لا يلزمه إجابته. قال فإن صلى، تفضل. الشيخ حسن يوم مثلا جلس ينتظر ما تنحنح ولا يصوى أي شيء حتى انتهت الجماعة، يأثم بهذا وما عليه شيء؟ هم يقولون إذا كان هو لابد عندهم أن يسلك هذه الطرق، إذا ما يعني خلاص يقف، نعم ينتظر حتى يصلي منفردا بعد الجماعة. نعم. فإن صلى فذا ركعة لم تصح صلاته لما تقدم، وكرره لإثم ما أعقبه به. وإن ركع فذا أي فذا لعذر بأن خشي فوات الركعة ثم دخل في الصف قبل سجود الإمام أو وقف معه آخر قبل سجود الإمام صحت صلاته، لأن أبا بكر رضي الله عنه ركع دون الصف ثم مشى حتى دخل الصف، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم زادك الله حرصا ولا تعد، رواه البخاري. وإن فعله ولم يخش فوات الركعة لم تصح إن رفع الإمام رأسه من الركوع قبل أن يدخل الصف أو يقف معه آخر. نعم. يقول فإن صلى فذا ركعة لم تصح صلاته لما تقدم، وكرره لأجل ما أعقبه به. هذا من البهوتي رحمه الله، يقول هذه العبارة قد أوردها صاحب الزاد، عدم صحة صلاة المنفرد. طيب لماذا كررها هنا؟ لأنه سيأتي بأحوال يذكرها متصلة بهذه المسألة. طبعا ما هي الأحوال هذه؟ هذه الأحوال اللي هي أحوال الانفراد، أن ينفرد لعذر أو ينفرد لغير عذر. قالوا الانفراد هنا إما أن يكون بالتحريم فقط، وإما أن يكون بالركوع ويستمر انفراده إلى الركوع، أن ينفرد ويستمر إلى الركوع. الثاني أن ينفرد ويستمر إلى أن يرفع الإمام من الركوع. الرابع أن ينفرد ويستمر إلى ما بعد سجود الإمام. تمام؟ هذه 4 أحوال في الانفراد لعذر. الحالة الأولى إذا انفرد بالتحريمة فقط، كبر تكبيرة الإحرام وهو منفرد ثم دخل في الصف، صلاته صحيح لأن انفراده في أقل من ركعة. الحالة الثانية انفرد واستمر انفراده إلى الركوع ثم دخل في الصف، صلاته أيضا صحيح، صلاته صحيحة. الحالة الثالثة إذا انفرد واستمر انفراده إلى ما بعد رفع الإمام من الركوع قبل أن يسجد، يقولون أيضا صحيحة في المعتمد، لأن هذه أقل من ركعة عنده. الحالة الرابعة إذا انفرد حتى وصل الإمام إلى السجود، يعني لم يجد أحدا يصافه إلا بعد أن وصل الإمام إلى السجود، فيقولون هنا لا تصح صلاته. هذا إذا كان لعذر، فهي 4 أحوال: انفراده بتكبيرة الإحرام يصححونها، انفراده إلى الركوع يصححونه، انفراده إلى ما قبل السجود يصححونه، انفراده إلى دخوله الإمام في السجود لا يصححونه. بالسجود، نعم. طيب إن كان انفراده لغير عذر فيصححون إذا انفرد بالتحريم أيضا لأنه أقل من ركعة، ويصححون إذا انفرد إلى ما قبل الركوع. تمام؟ وإن انفرد إلى ما بعد الركوع أو قبل السجود فلا يصح، هذا إن كان لغير عذر.
هذا الذي سيذكره المصنف هنا. وإن ركع فذا أي فردا لعذر، هذا الوجه الأول لعذر، بأن خشي فوات الركعة ثم دخل في الصف قبل سجود الإمام، شوف هذا هو قبل سجود الإمام، أو وقف معه آخر قبل سجود الإمام، صحت صلاته، لأن أبا بكرة رضي الله عنه ركع دون الصف ثم مشى حتى دخل الصف، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: زادك الله حرصا ولا تعود. وإن فعله ولم يخش فوات الركعة، يعني فعله لغير عذر، لم تصح إن رفع الإمام رأسه من الركوع قبل أن يدخل الصف أو يقف معه آخر. فهنا مدارهم هنا على العذر وعدم العذر، إن كان لعذر فما قبل السجود، إن كان لغير عذر فالعبرة بالركوع. نعم. قال المصنف رحمه الله: فصل في أحكام الاقتداء. يصح اقتداء المأموم بالإمام إذا كان في المسجد وإن لم يره ولا من وراءه إذا سمع التكبير، لأنه في موضع الجماعة ويمكنه الاقتداء به بسماع التكبير أشبه المشاهدة. وكذا يصح الاقتداء إذا كان أحدهما خارجه أي خارج المسجد، إن رأى المأموم الإمام أو بعض المأمومين الذين وراء الإمام، ولو كانت الرؤية في بعض الصلاة أو من شباك ونحوه. وإن كان بين الإمام والمأموم نهر تجري فيه السفن أو طريق ولم تتصل فيه الصفوف حيث صحت فيه، أو كان المأموم بسفينة وإمامه في أخرى في غير شدة خوف، لم يصح الاقتداء. نعم، هذه مسألة اقتداء المأموم بالإمام، وهي من المسائل المشهورة التي يحتاجها الناس. مسألة متى يصح أن يقتدي المأموم بالإمام ومتى لا يصح اقتداؤه به. طبعا هم يجعلونها على صورتين: أن يكون المأموم مع الإمام داخل المسجد، هذه الحالة الأولى، أن يكون المأموم خارج المسجد. تمام؟ قال طبعا هناك صورة لا تصح، يعني إذا كان ليس هناك رؤية ولا سماع فهذه الصورة لا تصح، يعني مثل ما يجوز بعضهم حتى لو كانت الرؤية مثلا عن بعد أو السماع عن بعد، هذه لا تصح. يعني بعضهم يقول يقتدي خلف المذياع أو خلف التلفاز أو نحوه، لا، هذه ما تصح. قال: يصح اقتداء المأموم بالإمام إذا كان في المسجد وإن لم يره ولا من وراءه إذا سمع التكبير. هذه الحالة الأولى إذا كان المأموم مع الإمام في المسجد. ما هو الضابط؟ سماع التكبير، يعني أن يسمع الإمام. قال: لأنهم في موضع الجماعة ويمكنهم الاقتداء به بسماع التكبير أشبه المشاهدة. طبعا لو لم يكن يسمع التكبير ويشاهد، تصح صلاته ولا لا؟ تصح، يعني معه في المسجد لكنه لا يسمع التكبير ويشاهد، مثل لو كان ما عندهم ميكروفون ما بيسمع والمسجد واسع، فنقول هذه صلاته أيضا صحيحة. فهم هنا يصححون اقتداءه بسماع التكبير، لأنهم يعني يفترضون أن من كان مع الإمام في المسجد فإنه غالبا يسمع التكبير، وإلا فإنهم سيصححون الصلاة بسماع التكبير وأيضا بالمشاهدة اللي هي الرؤية. قال: وكذا يصح الاقتداء إذا كان أحدهما خارجه أي خارج المسجد، إن رأى المأموم الإمام أو بعض المأمومين الذين وراء الإمام، ولو كانت الرؤية في بعض الصلاة أو من شباك. هذه الحالة الثانية إذا كان المأموم خارج المسجد، فيصححون صلاته طبعا إذا كانت هناك رؤية، بمعنى أن المأموم يرى الإمام أو يرى بعض المأمومين أو يرى المأمومين أو بعضهم. قالوا حتى لو كانت الرؤية في بعض الصلاة لا في كلها. طبعا مسألة اتصال الصفوف إذا كانوا في المسجد هل تشترط على المذهب؟ لا يشترطون اتصال الصفوف في المذهب بغير خلاف، أنهم لا يشترطون اتصال الصفوف. واضح ايش معنى اتصال الصفوف؟ طبعا اتصال الصفوف ما حكمه؟ سنة. اتصال الصفوف سنة وليس بواجب، طبعا على المعتمد، إن كان هناك قول بأن يقول بالوجوب، لكن على المعتمد في المذهب أن اتصال الصفوف سنة. فنقول هنا بالنسبة لمن كانوا داخل المسجد إمكانية الاقتداء تحصل بأمرين: بالرؤية وبالسماع. وأما اتصال الصفوف فليس بشرط داخل المسجد بالاتفاق. ولذلك قال هنا: وحكاه المجد إجماعا. قال: وكذا يصح الاقتداء إذا كان أحدهما خارج المسجد، إن رأى المأموم الإمام أو بعض المأمومين الذين وراء الإمام، ولو كانت الرؤية في بعض الصلاة أو من شباك ونحوه. طبعا قالوا دليل ذلك حديث عائشة رضي الله عنها أنها قالت لنساء كن يقتدين في حجراتها بصلاة النبي صلى الله عليه وسلم أو بإمام المسجد،
بعد النبي صلى الله عليه وسلم: لا تصلين بصلاة الإمام فإن كن دونه في حجاب. فإن كن دونه في حجاب، يعني هم لما كانت حجراتهم منعزلة هم لا يرون الإمام ولا يرون المأمومين، ولذلك عائشة رضي الله عنها تقول لهم: صلاتكم لا تصح. فكأنها هنا يعني جعلت المسألة مرتبطة بالرؤية. السماع لا يتحقق عندهم والرؤية غير متحقق. خارج المسجد السماع لا بد من المشاهدة خارج المسجد. هم سيذكرون الآن هم سيذكرون الآن وين هذه؟ قال: إن رأى المأموم الإمام أو بعض المأمومين الذين رأوا الإمام ولو كانت الرؤية في بعض الصلاة أو من شباك ونحوه. نعم. متى يمكن أن نكتفي بالسماع فقط؟ هل يمكن في صورة أن يكون المأموم خارج المسجد ونكتفي بالسماع فقط؟ قالوا إذا كان، طبعا ما أظن ذكرها هنا، لكن قالوا إذا كان المأموم قريبا من الإمام، ولذلك هم سيذكرون بعد قليل مسألة متعلقة باتصال الصفوف. يمكن المسألة أنها تشربكت شوي لكن نعيدها مرة أخرى. فنقول المسألة إن كانوا في مسجد واحد فهنا لا نشترط اتصال الصفوف بدون خلاف في المذهب، ونقول يحصل الاقتداء بأحد أمرين: بالرؤية أو بالسماع، هذا لا إشكال. طيب إن كانت الجماعة خارج المسجد فنقول هم يشترطون هنا ماذا؟ يشترطون رؤية المأموم للإمام أو لبعض المأمومين، ويشترطون أن يكون الصف متصلا اتصالا لا نقول يعني حقيقيا، وإنما اتصالا في حكم الحقيقي. واضح؟ ولذلك سيتكلم هنا لو فصل بينهما نهر أو فصل بينهما شيء. فهم هنا إذا كان المأموم خارج المسجد فهم يشترطون الرؤية ويشترطون إمكانية اتصال الصفوف. ممكن نعبر بإمكانية اتصال الصفوف. لم يتكلموا عن مسألة السماع في خارج المسجد، تكلموا عن أمرين خارج المسجد: الرؤية وإمكانية اتصال الصفوف. إيه؟ أي طبعا هم مسألة ما الذي يأخذ حكم المسجد. إذا كان طبعا في رحبة قريبة من المسجد متصلة بالمسجد فهي تأخذ حكم المسجد، ولذلك هم يعطونها حكم واحد هنا. لكن لو كان هذا المثال أو الصورة هذه تنطبق على الحرم بشكل يعني واضح. مثلا الآن تجد بعضهم يمكن بعد العمائر هذه الضخمة اللي جنب الحرم يصلون، لكن ينطبق عليهم أنهم يشاهدون بعض المأمومين حتى وإن كانوا يشاهدونهم مثلا على بعد 50 متر ولا 20 متر ولا 30 متر. فهنا المذهب يصحح صلاتهم هنا، لكن يشترطون إمكانية اتصال الصف بأن لا يكون هناك فاصل طريق يعبر، والأمر الثاني نهر أو نحوه، ولذلك سيذكر الآن. طبعا هنا يقول اتصال الصفوف إذا كانوا خارج المسجد على المعتمد إذا رأوا الإمام أو بعض المأمومين. لا يشترط طبعا، لا يشترط إذا رأوا الإمام أو بعض المأمومين. قال هنا: وإن كان بين الإمام والمأموم نهر تجري فيه السفن أو طريق ولم تتصل فيه الصفوف حيث صحت فيه، أو كان المأموم بسفينة وإمامه في أخرى في غير شدة خوف، لم يصح الاقتداء. واضح؟ فيقول الآن: إذا كان بين الإمام والمأموم نهر تجري فيه السفن، معنى تجري فيه السفن يعني أنه كبير، نهر كبير، أو طريق ولم تتصل فيه الصفوف حيث صحت فيه. طبعا الطريق متى تصح الصلاة فيه؟ أيوة أحسنت، ولذلك قال حيث صحت فيه، يعني نحن نصحح الجمعة والعيد والجنازة دون بقية الفرائض في المذهب. فيقولون هذا الطريق إن كانت صلاة جمعة أو عيد أو جنازة فلا إشكال. إذا لم تكن صلاة جمعة ولا عيد ولا جنازة فإن الصلاة لا تصح في هذا الطريق. أو كان المأموم بسفينة وإمامه في أخرى في غير شدة خوف، لم يصح الاقتداء. طبعا ذكر الحجاوي رحمه الله في الإقناع قيدا آخر، هو ذكر هنا بالنسبة للسفينة، قال إذا كان المأموم في سفينة وإمامه في أخرى، فيقول هنا في غير شدة خوف، فمعناها أن في شدة الخوف يصح الاقتداء. الحجاوي قال: وإذا لم تكن مقرونة، يعني السفن مقرونة ببعضها، فإن كانت مقرونة فإن الاقتداء يصح. واضح؟ وتلاحظ من قول الحجاوي رحمه الله أن السفن إذا كانت مقرونة أنها تصح، يفهم منه أنه إذا كانت الصفوف متصلة جنب المسجد ومتقاربة منه فإنها تصح الصلاة، لأنهم جعلوا هنا الاقتران دليل الصحة.
فنعيد الكلام مرة ثالثة فنقول إن كانوا في المسجد فإنه لا يشترط اتصال الصفوف قولا واحدا، ويحصل الاقتداء بإمكانية الرؤية أو المشاهدة أو السماع. أحسن. إن كانوا خارج المسجد فالمعتمد أيضا أنه لا يشترط اتصال الصفوف، ولكن لا بد من الرؤية، فنقول ما في مشكلة إذا ما في اتصال صفوف، لكن لا بد من رؤية، أن يرى المأموم الإمام أو يرى بعض المأمومين حتى لو في بعض الصلاة. ويشترطون أن تكون الرؤية ممكنة، وألا يفصل هناك فاصل يؤثر في حكم الرؤية. فإن كان الفاصل كبيرا كما في النهر الكبير أو في طريق في الفرائض لا تصح الصلاة في هذا الطريق فإن الاقتداء لا يصح. اتضحت الصورة هذه؟ نعم تفضل. في المسجد الشيخ يصح عدم الصف، يعني يصلي الإمام وخلفه اثنين ثم يصلي ثلاثة خلفه أربعة. يصححونها في المذهب، يصححون. نعم هم يقولون اتصال الصف على سبيل الاستحباب. أي نعم. بعض الفقهاء ولكن يظنهم من الظاهرية ورواية عند الحنابلة يقولون لا، وعلى سبيل الوجوب. طيب الشيخ أحسن الله لو كان الإمام مثلا واقف في الصف وخلفه اثنين لكن واحد على اليمين وواحد على اليسار بعيدين عن الإمام والمأمومين اثنين، واحد هناك واحد هناك، ما أدري هل يحكم بانفرادهم ولا قصدك هل يحكم عليهم بالانفراد ولا يحكم بأنهم في صف؟ ما أدري، نحتاج نراجعها. ويقول الشيخ لو كانوا في صف واحد لكن متباعدين، هل نقول أنهم في صف واحد فيحكم بأنهم يعني لا يحكم عليهم بالانفراد أو نحكم عليهم بالانفراد؟ يظهر لي الآن دون مراجعة، يعني ما عندي تصور مسألة أنه لا نحكم عليهم بالانفراد ما داموا في صف واحد. صحيح، أظنه لا يحكم عليهم بالانفراد ما داموا في صف واحد، لأن مسألة التقارب كلها على سبيل الاستحباب. هم ذكروا جملة من السنن، أن يكون متقاربين المأمومون من بعضهم، أن يكون الصف متصلا لا تكون فيه فرج، واضح، أن يكون الذي يلي الإمام كما ذكر أولو الأحلام والنهى. فهنا جملة من السنن هي على سبيل الاستحباب والسنية وليست على سبيل الوجوب. لو كان الإمام في سفينة والمأمومين في سفينة، نعم، المأمومين الشيخ كلهم أميين، يجوز يعني ما لهم إمام؟ يصلي بهم، لأن تجوز صلاة الأمي بمثله لا إشكال. يصلي الآن من المأمومين، ولذلك ذكروا هنا حتى ذكروا مسألة تذكرتها الآن من سؤالك. قالوا لو كان المأموم في مكان وكان مثلا في المسجد، لو افترضنا أن المأموم في الأعلى هنا لا يرى الإمام ولا يرى المأمومين، مثل بعض النساء مساجد مغلقة، صح ولا لا؟ فالمأموم هنا سيكون اقتداؤه بالإمام عن طريق إيش؟ السماع فقط. تمام؟ طيب انقطع السماع، السماعات انفصلت أو نحوه، ما العمل بالنسبة لهذا المأموم؟ قالوا ينفرد، إن كان لوحده ينفرد، إن كانوا جماعة فيمكن أن يتقدمهم أحدهم. واضح يا شيخ؟ فنقول هنا إن كان المأمومين إن كان المأموم كما ذكر الشيخ كلهم أميين وكانوا لوحدهم فيصلي بهم أحدهم من هؤلاء الأميين. أما ما ذكره الحجاوي فيقول إذا اقترنت السفينتين ببعضها فيصلي الإمام من غير الأم ويكون نعم يصلونها ظهرا لو قطعت عليهم السماعة. نعم يصلونها ظهرا، أيوه، لأن الآن انتفى اقتداؤهم بالإمام، صحيح يصلونها ظهرا. قال المصنف وتصح صلاة المأمومين خلف إمام عال عنه بفعل حذيفة وعمار رضي الله عنهما رواه أبو داود. ويكره علو الإمام عن المأموم إذا كان العلو ذراعا فأكثر، لقوله صلى الله عليه وسلم إذا أمر الرجل القوم فلا يقومن في مكان أرفع من مكانهم، فإن كان العلو يسيرا دون ذراع لم يكره، لصلاته صلى الله عليه وسلم على المنبر في أول يوم وضع، فالظاهر أنه كان على الدرجة السفلى جمعا بين الأخبار، ولا بأس بعلو المأموم. نعم، سيذكر هنا وتصح صلاة المأمومين خلف إمام عال عنهم، يعني يصح أن يكون الإمام في مكان أعلى من المأمومين. قال لفعل حذيفة وعمار رواه أبو داود. وذكر في الحاشية في إثراء المتون قال حدثني رجل أنه كان مع عمار بن ياسر بالمدائن فأقيمت الصلاة فتقدم عمار وقام على دكان يصلي والناس أسفل منه، فتقدم حذيفة فأخذ على يديه فاتبعه عمار حتى أنزله حذيفة،
فلما فرغ عمار من صلاته قال له حذيفة: ألم تسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا أما الرجل القوم فلا يقومن في مكان أرفع من مكانهم. قال عمار: لذلك اتبعتك حين أخذت على يدي. فهم يصححون الصلاة هنا، ولكن يقولون إيش؟ لو مثل ما حدث مع عمار ينزل، لأن من الذي جذب الآخر؟ جذب عمار النزول. نعم. قال: ويكره علو الإمام عن المأموم إذا كان العلو ذراعا فأكثر. طبعا الذراع قالوا تقريبا نصف متر، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا أما الرجل القوم فلا يقومن في مكان أرفع من مكانه. في قول آخر في المذهب أن العلو يباح إذا كان قدر قامة الرجل، وقامة الرجل متر ونصف. والذين قالوا هذا قالوا لأن ما فوق قامة الرجل يؤدي إلى أن يرفع المأموم بصره ليرى الإمام، وهذا مكروه. واضح وجه نظرهم، وهذا ذكره صاحب النهاية وابن المنجى في الممتع وابن مفلح في الفروع وغيرهم. قال: فإن كان العلو يسيرا دون ذراع لم يكره لصلاته صلى الله عليه وسلم على المنبر في أول يوم وضع، فالظاهر أنه كان على الدرجة السفلى، فحملوا ما دون ذراع على الجواز وما فوقه على الكراهة. نعم. تفضل. قال: ولا بأس بعلو المأموم ولا بأس بعلو المأموم كما تكره إمامته في الطاق، أي طاق القبلة وهي المحراب. روي عن ابن مسعود رضي الله عنه وغيره لأنه يستتر عن بعض المأمومين، فإن لم يمنع رؤيته لم يكره. هذا الحكم الثاني مما حكم بكراهته إمامته في الطاق، والطاق المقصود به المحراب. وهم قيدوا الكراهة هنا بأمور: أولا أن يدخل بكامله في المحراب، واضح، بحيث لا يراه المأمومون، هذا القيد الأول. والثاني أن يكون عدد المأمومين خلفه كثيرا، بحيث يترتب عليه أن بعض المأمومين لا يرونه، يخفى عنهم. والقيد الثالث ألا تكون هناك حاجة. 3 قيود لكراهة الصلاة في المحراب. طبعا ما حكم اتخاذ المحاريب؟ سيذكرها بعد قليل أنه جائز، وأنه فعل السلف، يعني فعل أخذ من السلف، أخذه الخلف عن السلف اللي هو اتخاذ المحاريب. لكن هو يتكلم هنا عن مسألة أن يدخل الإنسان بكامله في المحراب إذا كان يترتب عليه عدم رؤيته من بعض المأمومين وليست هناك حاجة. فيفهم منه أنه إذا كان بعض المأموم هو الذي داخل المحراب فلا كراهة. الصورة الثانية إذا كان المحراب واسعا، بحيث مثل بعض المحاريب واسعة، يعني مثلا 3 متر 4 متر، لا يترتب عليه عدم رؤية الإمام. الحالة الثالثة إذا كان عدد المأمومين قليل، ما وراه مثلا إلا 5 6، فلو دخل بكامله في المحراب شاهدوه فلا كراهة. الحالة الرابعة إذا كانت هناك حاجة فإنه يدخل في المحراب. تفضل. قال: ويكره تطوله موضع المكتوبة بعدها، بقوله صلى الله عليه وسلم: لا يصلين الإمام في مقامه الذي صلى فيه المكتوبة حتى يتنحى عنه. رواه أبو داود عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه، إلا من حاجة فيهما، لئلا يجد موضعا خاليا غير ذلك. ويكره للإمام إطالة قعوده. طيب، قال قبلها اللي هو التطوع موضع المكتوبة، قال يكره لمن؟ للإمام. قال: وبالنسبة للمأموم هو خلاف الأولى، وهم يفرقون في المرتبة بين الحكم بالكراهة والحكم بكون المسألة خلاف الأولى. فعندهم ذكر طبعا خلاف الأولى هذه من يعني الأحكام الداخلة في التكليفية، في الأحكام التكليفية عدها بعضهم مرتبة من الكراهة، وعدها بعضهم مرتبة بين الإباحة والكراهة. واضح؟ مثل ما فعله المرداوي في التحبير، وأخذه عن الزركشي في البحر المحيط، حيث عدوا مرتبة خلاف الأولى مرتبة بين الإباحة والكراهة، فلا هي إباحة ولا هي كراهة. نعم. قال: يكره تطوعه موضع المكتوبة بعدها، وهذا قيد. فإن كان تطوعه قبلها، يعني جاء إلى المحراب وتطوع قبلها، فلا إشكال عندهم، إنما التطوع يكون بعدها. وذكر الدليل: لا يصلين الإمام في مقامه الذي صلى فيه المكتوبة حتى يتنحى عنه. ذكر ابن المنجى في الممتع، وهذا الكتاب على اسمه ممتع لأنه يذكر تعليلات ويذكر أوجه، ذكر وجها لهذا المسألة. قال: لأن في تحويله من مكانه إعلاما لمن أتى المسجد أنه قد صلى، فلا ينتظر ويطلب جماعة أخرى. واضح؟ يقول: من جاء متأخر فيعلم بانتقال الإمام وتحوله أنه قد انتهى من الصلاة. نعم. قال: إلا من حاجة فيهما تعود على ماذا؟
أيوة، والتطوع موضع المكتوبة إلا من حاجة. ولذلك ذكرنا احنا من قيود كراهة صلاة الإمام في المحراب أو في الطاق أن تكون بلا حاجة، فقوله إلا من حاجة فيهما تعود على المسألتين السابقتين، صلاته في المحراب أو في الطاق وتطوعه موضع المكتوبة. تفضل شيخ. بناء على تحديد المنجي شيخ يكون حتى الصلاة تطوع قبل الصلاة في موضع المكتوبة يكره على تعليله. نعم صدقت. الداخل كأن في فريق مدن. نعم صحيح، على تعليله. نعم. قال ويكره الإمام إطالة قعوده بعد الصلاة مستقبل القبلة، لقول عائشة رضي الله عنها كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا سلم لم يقعد إلا مقدار ما يقول اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك هذا الجلال والإكرام. رواه مسلم. فيستحب له أن يقوم أو ينحرف عن قبلته إلى مأموم جهة قصده وإلا فعن يمينه، فإن كان ثم هنالك نساء لبث في مكانه قليلا ينصرف، لأنه صلى الله عليه وسلم وأصحابه كانوا يفعلون ذلك. نعم. ذكر هنا مسألة إطالة القعود بعد الصلاة وأنها مكروهة. قال إطالة القعود، هذا قيد خرج به لو كان القعود إيش؟ يسير. ثم قال يستحب له أن يقوم أو ينحرف عن قبلته إلى مأموم جهة قصده وإلا فعن يمينه. يقول إذا انتهى الإمام من الصلاة ما الذي يستحب له؟ أن يقوم. الحالة الأولى يقوم يعني ينصرف خارج المسجد. الحالة الثانية ينحرف عن قبلته إلى مأموم. قالوا وانحرافه إلى مأموم له ثلاث صور: أن ينحرف جهة قصده، الصورة الثانية أن ينحرف عن يمينه، الصورة الثالثة أن ينحرف عن يساره. إيش معنى إلى جهة قصده؟ يعني مثل الباب الآن هنا، فهو سينحرف فيكون يساره إلى المأمومين ويمينه إلى المحراب واتجاهه هكذا، يعني سيكون اتجاهه إلى انصرافه. واضح؟ هذا معنى جهة قصده. الصورة الثانية أن ينحرف عن يمينه ويتجه إلى المأمومين، والصورة الثالثة أن ينحرف عن يساره ويتجه إلى المأمومين. طبعا ينحرف عن قبلته، قالوا حديث سمرة كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى صلاة أقبل علينا بوجهه. طيب التفاته عن اليمين حديث أنس في مسلم قال أما أنا فأكثر ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينصرف عن يمينه. في انصرافه عن اليسار حديث ابن مسعود في الصحيحين لا يجعلن أحدكم للشيطان من نفسه جزءا لا يرى إلا أن حقا عليه ألا ينصرف إلا عن يمينه، أكثر ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينصرف عن يساره. واضح؟ حديث أنس يقول أكثر ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم ينصرف عن يمينه، وحديث ابن مسعود أكثر ما رأيت رسول الله ينصرف عن يساره. والصورة الثالثة ذكرناها جهة قصده. نعم. قال فإن كان ثم، المراد هنا أي انصراف؟ انصراف الإمام خارج المسجد. وذكر هنا أن الإمام إذا انتهى من المكتوبة فله أن يقوم يخرج خارج المسجد، وله أن يتحول إلى المأمومين، وقلنا له ثلاث كيفيات في التحول. فيقول هنا فإن كان ثم، يعني فإن كان خروجه من المسجد إلى الخارج فيه نساء فيلبث قليلا لينصرف، لأنه صلى الله عليه وسلم وأصحابه كانوا يفعلون ذلك. تفضل. قال ويستحب أن لا ينصرف المأموم قبل إمامه، بقوله صلى الله عليه وسلم لا تسبقوني بالانصراف. رواه مسلم. قال في المغني والشرح إلا أن يخالف الإمام السنة في إطالة الجلوس أو لم ينحرف. أيوة نعم صح. أو لم ينحرف فلا بأس بذلك، ويكره وقوفهم. طيب قال يستحب أن لا ينصرف المأموم قبل إمامه، وذكر الحديث هنا. قالوا وحتى لا يذكر الإمام سهوا فيسجد. واضح؟ يستحب أن لا ينصرف المأموم قبل إمامه، لأن الإمام قد يتذكر أنه سهى في الصلاة فيسجد، فيكون المأموم قد انصرف ولم يسجد مع إمامه. وقالوا أن هناك الأحاديث أثبتت في بعض المواضع، وإن كانت مثلا في رمضان، أن الأجر يترتب بعد انصراف الإمام، من قام مع إمامه حتى ينصرف. نعم. فهم ذكروا هنا الانصراف من مجموعة هذه الأدلة. قال في المغني والشرح إلا أن يخالف الإمام السنة في إطالة الجلوس، وقد ذكرنا أنه لا يطيل الجلوس، أو ينحرف، والصحيح كما ذكر الشيخ أو لم ينحرف فلا بأس بذلك. نعم. فلا بأس بذلك يعني بانصراف المأموم. تفضل. قال ويكره وقوفهم أي المأمومين بين السواري إذا قطعنا الصفوف، ويكره وقوفهم أي المأمومين بين السواري إذا قطعنا الصفوف عرفا بلا حاجة،
لقول أنس رضي الله عنه كنا نتقي هذا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه أحمد وأبو داود وإسناده ثقات. فإن كان الصف صغيرا أدغم بين السريتين فلا بأس. نعم. ذكر هنا مسألة أيضا من مسألة الحكم بالكراهة اللي هي الصلاة بين السواري. قال ويكره وقوفهم بين السواري إذا قطعنا الصفوف عرفا. ما هو تحديده؟ بعضهم قال لم يحدد بمقدار، وبعضهم حدده ب3 رجال، يعني أن تكون السارية هذه بقدر 3 رجال يصلون مكانها لو لم تكن. واضح؟ فهذا حدده بعضهم بهذا. ثم قال بلا حاجة، وذكرنا قاعدة دائما نذكرها أن الحاجة تزيل حكم الكراهة، فإذا حكم على مسألة بأنها مكروهة فوجدت حاجة فإن الحكم بالكراهة يزول لأجل الحاجة. ثم ذكر الحديث كنا نتقي هذا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهناك حديث معاوية بن قرة كنا ننهى أن نصف بين السواري على عهد النبي صلى الله عليه وسلم وكنا نطرد عنها طردا. قال فإن كان الصف صغيرا قدر ما بين الساريتين فلا بأس، يعني الصف سيكون بين السارية والسارية، ما تؤدي السارية لتقطع الصف، كما لو كان من هنا إلى هنا. واضح؟ أو من هنا إلى هنا، بدل ما نروح مثلا من هنا إلى هنا. تمام؟ فنقول هنا تصح. أو كان الإمام هو الذي يقف بين السواري والمأمومين خلفه فلا إشكال. نعم. قال وحرم بناء مسجد يراد به الضرر لمسجد بقربه فيهدم مسجد الضرار. قال ويباح اتخاذ المحراب وكره حضور مسجد وجماعة لمن أكل بصلا ونحوه حتى يذهب إليه. قال وحرم بناء مسجد يراد به الضرر لمسجد بقربه، فذكر هنا في تحريم بناء مسجد الضرار أو في تحريم بناء المسجد في الضرار أن يكون إيش؟ بقربه، أن يكون بقربه. قال فيهدم مسجد الضرار لقول الله جل وعلا الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بينهم إلى آخر الآية. ثم قال ويباح اتخاذ المحراب، وقيل يسن. الوجه الثاني في المذهب أن اتخاذ المحراب سنة وذكرناه قبل قليل. ثم قال وكره حضور مسجد وجماعة لمن أكل بصلا ونحوه حتى يذهب ريحه. لاحظ هنا أنهم قالوا الكراهة لمن أكل ثوما وبصلا ونحوه لمن حضر مسجدا أو حضر جماعة ولو لم تكن الجماعة في المسجد. وكره حضور مسجد وجماعة في غير مسجد، يعني لمن أكل بصلا ونحوه حتى يذهب ريحه، لحديث من أكل بصلا أو ثوما أو كراثا فلا يقربن مسجدنا وليقعد في بيته. قال ابن فيروز ويعذر بترك الجمعة ما لم يكن أكلها تحيلا. يقول إذا أكلها فإنه يعذر. طيب كيف يأكلها؟ قالوا بأن يأكلها إما تشهيا أو تداويا، فيكون أكله له 3 صور: تشهيا اشتهى أن يأكل بصل، أو تداويا، أو تحيلا. فهم يقولون إن أكلها تشهيا أو تداويا فلا إشكال ويعذر بعدم حضور الجمعة والجماعة، وإن أكلها تحيلا فلا. يقول ابن مفلح رحمه الله يكره حضور المسجد لمن أكل ثوما أو بصلا ولو خلا المسجد من آدمه. يقول ولو لم يكن إلا هو في المسجد فإنه يكره له أن يحضر المسجد. نعم. قالوا ويستحب إخراجه من المسجد، يعني من أكل ثوما أو بصلا فيستحب إخراجه من المسجد. هذه مسائل تتعلق بهذا، ونقف هنا والله أعلم. صلى الله عليه وسلم. تفضل شيخ. يراد به الضرر يا شيخ، وحرم بناء مسجد يراد به الضرر لقربه، إذا كان المسجد قريب وما يراد به الضرر، هل هذا قيد معتبر؟ أيوة، ذلك هنا فيه اختلف الإقناع مع المنتهى. أيوة، بعضهم قال الإشكال هو أن يكون ضرارا سواء قريبا أو بعيدا. وأذكر ما أدري والله في شرح الشيخ الصقير ولا في غيره أنهم قالوا هذا أوجه المنع والتحريم حتى لو لم يكن منه قريبا، ما دام أن قصده الضرار فإنه يحرم مطلقا. ولو لم يكن قصد الضرر فلا بأس. نعم. جزاكم الله خيرا مشاهد.